هاي everyone، اليوم رح نعمل طريقة للسناكات خفيفة ولذيذة. وأول اشي رح نعمل هو مكة في الكب. أنا كتبت لكم شو المكونات بس رح أحكيها أوكي مرة تانية. هي أول اشي رح نحط 2.5 طحين، ورح نحط 2.5 كمان حليب باودر، و1.5 كاكاو، و1.5 سكر. طبعا أنا اللي عندي كاكاو فيه سكر يعني أصلا already، بس إذا ما فيه سكر أبدا للكاكاو حطوا على سكر تقريبا 3 معالق. بحط ظرف فانيليا اللي هو يعادل معلقة كبيرة فانيليا، وبعدين بنحط عليها كاسة كبيرة ماي أو كاسة ونص مثل ما انتوا بتحبوا السمك. بعدين بنضلنا نخلطها لبين ما تصير مزيج يعني كتير منيح. وبحط أنا طبعا فانيليا سائلة، بس يعني هذا اختياري، يعني إذا انتوا حابين كمان يعني طعمة يعني كمان فانيليا تبين. رح نخلطها منيح. طبعا فيكم تجيبوا من برا يعني دانيت شوكولات، بس أنا يعني هذا مثل دانيت اللي أنا عملته هذا الصوص. هاي هون خلص معنا المزيج وامتزج منيح كتير. هسا بدنا نجيب البسكوت. طبعا انا عندي قالب صغير زي هيك كاب يعني صغير، بجيب حليب وشوية كاكاو ونحط عليهم مي وبنخلطه منيح، وبعدين بنشرب في البسكوت، وبنحط البسكوت اللي شربناه بالحليب بقاع الكاب، وبنحط الصوص اللي عملناه على الكاب، على يعني طبقاتنا. رح نعمل احنا بسكوت صوص، بسكوت صوص، بسكوت صوص. وبعد ما نخلص طبعا التزيين اني انا بكسر حبة بسكوت، النص الاول راح نكسره ونطحنه ونحطه بالنص، والنص الثاني راح نحطه كزينة انه نص حبة جوا الكاب اللي عملناه. وبنسكر الغداي. وهاي كانت اسرع مكة في الكب في العالم. طبعا هاي طريقة جديدة كتير اللي انا عملتها المكونات. طبعا كان طعمها so yummy really, and I didn't expect that really يعني. so كان يعني تجربة كتير حلوة، جربوها كتير كتير من زاك. وهسا رح نعمل السناك التاني، اللي هو انه رح نجيب اول شي بطاطا. انا قليت بطاطا طبعا already، او بطاطا جاهزة never mind. رح نحط البطاطا المقلية اول اشي تحت. وطبعا انا عملت يعني صوص اللي هو كاتشب ومايونيز، طبعا بنحطهم مع بعض نخلطهم بصير طعمهم سو يامي الصراحة. فأنا عملتهم هدول الاثنين مع بعض كصوص، وإذا حابين تضيفوا كمان أشياء يعني it's okay. أنا حطيت ما كتير كترت، لأنه أنا ما بحب الصوص كتير يكون يعني على القد يكون. بعدين جبت موتزاريلا وحطيت الموتزاريلا،
بعد ما حطينا الموتزاريلا بنحطها بالميكروويف لمدة 30 ثانية أو دقيقة لتكون جاهزة زي هيك. وأنا طبعا قطعت بندورة وخس، فكان الإضافة هاي رهيبة جدا صراحة. بنصح الكل يدوقها لأنها الصراحة كتير زاكية، وبنصح الكل يجربها عن جد يعني. بعد ما خلصتوا تحطوا البندورة والخس. صحة وعافية على قلب، كتير زاكية. هسه راح نجيب السناك الأخير، راح نجيب توست، يعني قطعتين توست، وراح نقطع الحواف تاعونها. وبعد ما نقطع الحواف هاي، انه احنا ما مش محتاجين الحواف عشان ايش؟ بدنا نحمرها، احنا مش محتاجين ابدا الحواف. هسه بعد ما خلصنا، شوفوا كيف قطعت التنتين. طبعا لازم التنتين يكونوا على نفس متطابقات على بعضهم يعني. هسه بجيب الصوص اللي عملته قبل هذا السناك، انا عملته للتنين صراحة كتير زاكي كان، لانه اللي هو الكاتشب والمايونيز، وبدهنه كتير يعني على الكل، على الجوانب، كل الجوانب يعني. وبجيب البطاطا، بحط البطاطا عليهم، وبجيب كمان الموتزاريلا عليهم، بحطها عليهم وبجمعها أكتر إشي بالنص. الموتزاريلا لازم. وبعد ما حطينا كل المكونات هاي مع بعض، بنجيب الشوكة وبنضغط الحواف كتير منيح، ولازم نضغطها كتير منيح عشان أنا بدي أحمرها بالمقلاية، بالتوستر، بالجريل. انتو حرين بإيش وين بدكم تحمروها، عشان إنه ما يتفك وتطلع المكونات اللي فيها. فهمتوا؟ وهون بعد ما سكرتها من جميع النواحي، رح أعملها أنا على الجريل أو على المقلاية، على أي إشي. وهاي كانت النتيجة. الصراحة كانت طعمها خرافي جدا. طبعا هلأ وأنا بقسمها رح تشوفوا كيف الموتزاريلا كتير دايبة. طبعا حمروها كتير منيح عشان كمان يدوب اللي فيها يعني. رهيبة جدا صراحة. سناكس هدول كتير يعني عن جد بنحتاجهم لأي واحد بيجوع بالليل. هسا رح أعمل أنا مشروب اللي هو موهيتو النانا. رح نجيب 7، إذا حابين نجيبوا سبرايت، أي مشروب أنتو بتحبوه يعني حطوه عادي، ما no problem يعني. بتجيبوا نانا، وبعد ما نحط النعناع بنجيب ليمون. طبعا انا زينت اول اشي بعدين حطيت الليمون، انه اتس اوكي عادي يعني، مش شرط كل شي ورا بعضه يعني بالترتيب يعني عادي.
مع الصراحة كان زاكي كتير المشروب. طبعا أنا ما حطيت ثلج لأنه الدنيا برد كانت يعني، فما يعني ما كنت بدي أبرد بزيادة يعني. إن شاء الله تكون عجبتكم وصفاتي، وإذا عجبتكم وصفاتي اعملوها، وإذا عملتوها